هنا خلي بالك بعد ده حلقتها ظبطتها، اقوم ازوغ كده قبل ما محاسن دي تجي تقوم تقول لي الخروف وقروش الخروف صلاح؟ الخروف. بسم الله يا محاسن. مالك؟ خليك قاعد، انا امشي اودي البيت المدرسة واجي ارجعني عشان جاي اتكلم معاك في قروش الخروف. خروف القروش؟ قروش الخروف؟ مالك؟ اوعى تقول لي ما طلعت. لا طلع، لا ما تقول طلع. الحافز ما طلع. الحافز؟ اها. الحافز ما طلع، لا طلع، لا طلع بيطلع ولا؟ الليلة، بيطلع الليلة، بيطلع الليلة. وعرفتوا كيف بيطلع الليلة؟ ما امبارح انا حلاقتي دي كويسة؟ كويسة مالك؟ خلاص كان حلاقتي كويسة الليلة الحافز بيطلع. وعرفتوا كيف؟ ما اصله لما الحلاقة تكون تمام 100% الحافز بيطلع، لكن لو الحلاقة فيها جريح وكعبة وهنا الحافز ما بيطلع. وامبارح اليوم كله مواقف قدام صلاح. ايوه. مالك بتتلبك كده؟ أتلبك؟ مارك قبال ما اديك مواصفات الخروف. مارك شنو؟ انا جاي خاشي دابي. عليك الله يا محاسن، في زول مارك ماشي كده يكون بقبل كده يعني كيف؟ طيب اسمع يا صلاح. نعم. اوعك تجيب لي خروف مجغمس. خروف مجغمس؟ هاي. يعني قصدك انا بتغشى؟ ولا كيف يعني؟ خروف مجغمس كيف يعني؟ انت عارف اهم حاجة في الخروف شنو؟ هاي. الاخلاق. شنو؟ الاخلاق؟ يعني يكون رخص، يكون سمين. لا، اهم حاجة في الخروف صوته. عارف؟ انا دايرة يكون صوته رخيم. رخيم. صوت جهوري، صوت مختلف، صوت كده فيه احساس، فيه دفء. يعني لما يقول باع كده يطغي عليه صوت خرفان الحلة كلها عامة، وخروف بدريه خاصة. يعني انت دايرة خروف صوته مجاز؟ طبعا دايرة خروف يعني صوته كده رومانسي، يعني لما يقول باع كده زي اللي بيغني. فهمت؟ فهمت. يعني خروف ما يقول باع حق الخروف دي. لا. باع كده؟ بالظبط كده. باع. بس ده الصوت اللي انا دايراه لخروفي. فهمتك. يعني انت قصدك ما ضحية، اصله كله. ضحية شنو؟ انا قصدي شفت بس اجيب لي خروف اغيظ بيه خروف ناس بدريه ديل، النهار كله يكورك فينا زي التقول بتقرص فيه. لا، يعني انت قصدك تغيظي خروف ناس بدريه ولا قصدك تغيظي بدريه ذاتها؟ الاثنين. تغيظون الاثنين؟ يغيظ بدريه دي شفتها، وغيظ خروفها ده بصوت خروفي. يعني هسه يا محاسن دايرة تقولي لي انه مشكلتنا في الدنيا ما خروف؟ صوت داير لي خروف صوته كده مختلف يعني. طيب يا محاسن انا عندي فكرة كويسة. انا ما اقعد لك جنب الحيطة بتاعت ناس صاحبتك دي اسمها منو؟ بدريه. اقعد لك جنبها كده واطلع لك الاصوات الجميلة بتاعتي دي، ما بتنفع؟ كده يقول باع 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 ده الصوت اللي انا دايراه. لكن عارف في مشكلة. مشكلة شنو؟ طيب كان بدريه الفقر دي قالت دارت اشوف الخروف. كان قالت دارت اشوف الخروف؟ قول لا يا اخ والله الخروف بتاعنا ده طلع يصور كليب. والله فكرة.